اقوى جيش عربي عالميا، اني دولة؟ بعد العراق في جيوش، بعد العراق في جيوش. بعد ايش؟ بس بعد العراق على الفاضي. يعني اقوى جيش العراق. هذا مو كصاروخ. جيش عربي من وجهة نظرك انو جيش؟ الجيش العراقي. كل الاحترام. اقوى جيش عربي انت بتشوفه انو جيش؟ الجيش العراقي. هات لي شيء غير العراق. العراق شو بطل جيش. من سيذلك من، وتعالى الله معز لك أبدا. ما هزموك ولن، فوريدك دين فداء، دمك وطن. من